سيدنا محمد. ازيكم حبايبنا في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. انا جايه النهارده، طبعا بقالي ياما ما عملناش معاكم اكلات السمك الحلوه الرهيبه، فجايه النهارده هعمل معاكم اكله سمك يا رب تعجبكم وتنور رضاكم. انا معايا النهارده زي ما انتم شايفين دي كل المكونات اللي احنا هنستخدمها. طبعا انا مش هعمل اكله سمك بس، يعني مش هعمل سمك بس، انا ان شاء الله هعمل معاكم جندوفلي اهوت بطريقه حلوه زي بتاعه المحلات بالظبط، وهعمل معاكم بلح البحر. خلاص، فيلا بينا هنسمي الله. بصوا السمكيه بتاعتي اهيت عروس زي ما انتم شايفين كده اهيت، وبسم الله ما شاء الله، الله اكبر يعني. وهيت مبطرخه زي ما انتم شايفين كده قدامكم، وغسلاها وزي الفل اهيت. حتى بصوا اهي البطاريق بتاعتها. فجايه النهارده هوريكم ازاي نعمل السمك القاروص، وهنعمل مع بعضينا جندوفلي، وهنعمل مع بعضينا بلح البحر. فيلا نسمي الله كده وهنبتدي حاجه حاجه. بس قبل ما ابتدي الفيديو بتاعي ما تنسينيش باللايكات. اللايكات هي اللي بتعلي المشاهده وهي اللي بتخلي الفيديو بتاعي يتشاف. فيلا بينا، حطي اللايك اول مره تشوفيني، وفعلي الجرس للكل عشان يوصلك كل جديد من منوعات حبيبه. وشكرا على الكومنتات الجميله اللي بتكتبوها لي، والناس اللي الروتينات اللي فاتت لما قلتولي لا احنا عايزينك تطلعي بصوتك، خلاص حاضر هطلع لكم بصوتي بعد كده، ومش هحط الموسيقى عشان خاطر انا ما بقاش عندي كلام اقوله اصلا ساعتها. فبقول ان انا ما بقاش مطوله عليكم ومضايقاكم. فيلا بينا هنبتدي كده ونسمي الله واوريكي احلى اكله سمك. يا جماعه، اول حاجه هحيقها البطاطس بتاعتي. انا هعمل السمك بالبطاطس، وهوريكم ازاي الطريقه الاسكندرانيه بقى بتاعت المحلات اللي هتاكلي صوابعك وراها. فيلا بينا، انا مقطعه البطاطس زي ما انتم شايفين كده، ولا تخين ولا رفيع عشان ما تتهرش، لان السمكه بتاعتنا كبيره. خلاص، وهنجيبه هنحط التوابل بتاعتنا بتاعت التتبيله ديت، هنظبطها وهنظبط الدنيا. فيلا بينا نسمي الله كده ونبتدي نحط بقى التتبيله بتاعتنا. اول حاجه ادي البطاطس بتاعتنا، هنحط شويه طماطم. طبعا الطماطم الكميه دي كلها انا هاخدها في كل حاجه اهوت. شويه بصل، انا عاملاه جوانح كده زي ما انتم شايفين، لان دوت الناس عندنا هنا في اسكندريه البصل والطماطم والحاجات دي بتتاكل. طبعا انت هتقولي انا ما قلتلناش المكونات، هقول لك انت شايفاها: طماطم، كرفس، بقدونس، تومه مدقوقه زي ما انتم شايفين كده اهيت، ومعايا البصل بتاعي، ومعايا هريسه شطه اهيت، بس انا مش قاعده كتير عشان دي حاميه جدا، ومعايا شرايح ليمون عشان السمك. فيلا بينا كده اهيت، هريسه شطه صغيره حته صغننه جدا ما تكتريش. خلاص، شويه كرفس، الكرفس مع السمك بيدي ايه طعم وريحه ما اقولكمش، وشويه بقدونس. دول المكونات اللي انا هحطهم هنا. خلاص، ومعايا التومه بتاعتي، هاخد حته تومه، وهنحط بقى شويه ملح، هنملح طبعا اهوت. انا هشتغل بايديا يا جماعه، انا ايديا مغسوله لان السمك لازم استخدم ايديا فيه. خلاص، ومعايا الكمون بتاعي، الكمون بتاعي زي ما انتم شايفين كده. هما بتوع السمك عندنا هنا في اسكندريه يعني مش هيعمل لك بكلافز ولا هيعمل لك بالمعلقه، بيستخدموا ايديهم على فكره اهوت. كل ده هقلبه في بعضه مع البطاطس عشان تبقى جاهزه وتاخد في التتبيله اهوت. خلاص، انا دلوقتي اهوت التتبيله بتاعتي ومتظبطه اهيت، وطبعا مش هزود الملح قوي عشان انا لسه هحط التتبيله بتاعت الملح. خلاص، دي هركنها بقى على جنب يا جماعه. وهنجيب هنا زي بقى عشان الملح بس، هنجيب جزء هنبتدي نعمله عشان نحيق بيه السمك. بس قبل ما اعمل السمك هاخد السمك بتاعي كده زي ما انتم شايفين، وهديله شريحه كده من هنا، قطعه كده من هنا، بحيث ان هنا التتبيله ادخلها فيه اهوت.
اقول لكم الصراحه نشف جدا. شايفين شقه كده وشقه كده. ادي يا جماعه خلاص بعد ما شقيته هنجيب البصل بتاعنا هنحطه هنا. زي ما انتم شايفين كده قدامكم. طبعا هنحتاج بصل تاني عشان بلح البحر والجندفلي وتوم، طماطم. على فكره انا عملت في الصينيه دي عشان خاطر التتبيله، الميه اللي هتنزل هنا ونحيق بيها السمك هتنفعنا يعني في الحياة. خلاص. ومعانا الخضرة بتاعتنا، كمون، كرفس. كتروا من الكرفس يا جماعة، الكرفس مع السمك حلو جدا. خلاص. حتة هريسة، مش هقول لك كتير، ها انا بقول لكم ما تكتروش. خلاص. هنبتدي ندع كل ده مع بعضه كده. على فكرة انا لسه ما حطيتش ولا الملح ولا الكمون. السمك عشق الكمون. ماشي. الملح، الكمون. خلاص. كل ده هنقلبوه في بعضه. احلى صينيه سمك هتاكليها. خلاص. بصوا انا عملت الحقيقه كله في بعضه، التتبيله كلها عملتها في بعضيها اهي زي ما انتم شايفين كده. همسك سمكيه سمكيه. طبعا هو عمال ينزل في ميته، خلي بالكم يا جماعه. ماشي. هحط كل ده هنا عشان ايه ما ينشفش، واحط في الخشيش بتاعته كده. ماشي. عشان يدي بردك النكهه بتاعته. الحته اللي انا فتحت فيها كده ادخل فيها بردك عشان اللحم بتاع السمك ياخد في التتبيله بتاعته. زي ما انتم شايفين كده قدامكم. دي اول واحده هركنها كده على جنب. هاخد التانيه. عشان بس ايه اشطفها بس عشان لما نفتحها هي لما تتسخن اهوت يا جماعه. هنحط جوه كده بس القطر بتاعها بقى عشان خاطر ما ينشفش. نحط في الخشيش بتاعته. والناحيه التانيه يعني السمكية حاولي ان انتي تخدميها كده وتحطي فيها. كل ما تظبطيها كل ما هيتاكل يعني التتبيله هتاخد من التتبيله بتاعتها. السمك هياخد من التتبيله. ايه اللي انا بقوله؟ قصدي السمكه هتاخد بالتتبيله بتاعتها. معلش انا اسفه عشان انا وانا شغاله ساعات ببقى بلخبط عشان خاطر انا ببقى مركزه للحاجه اللي قدامي. اهوت السمكه دي بقيه التتبيله بتاعتنا. السمكيه مشكلتها بقى ان انا كبيره وانا ما عنديش صينيه اكبر من كده، وللاسف الاطباق الفويل صينيه الفويل مش كبيره زي دي. هحاول ان انا اتصرف يعني فيها. ونحط السمك كده عشان نبدأ نحط البطاطس. ماشي يا جماعة. بصوا شايفين بقية التتبيلة اهيت. هنجيب بقى البطاطس بتاعتنا نحطها.
ونرص كده البطاطس بتاعتنا نريحها كده بحيث ان يتظبط السمك عليه. حاولوا بقى ان احنا ايه نظبطوه، لان انا دي اكبر صينيه وهو كبير بامانه، وانا مفيش صواني عندي اكبر من كده. الحمد لله هي اخدت السمك. معلش انا اسفه انا بغسل ايديا عشان اعرف اتحكم في الصوت. خلاص هنجيب الزيت بتاعنا نحط كده فوق الوش زيت بس عشان اعرفكم زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. نجيب الزيت شوية مية عشان البطاطس تستوى معانا. شوية مية كده يتحطوا. على فكرة يا جماعة أنا بعمل بطبيعتي، على فكرة دي الطريقة بتاعتي مش بصطنع اهوت عشان البطاطس تستوي. خلاص وهنبتدي نحطه شرايح الليمون زي ما انتوا شايفين كده، فوقيها كده. شايفين المنظر والجمال؟ فيلا بينا نبتدي بقى نعمل الجندوفلي. معانا تاني يا حبايبي اهوت هنبتدي بقى نعمل معانا بلح البحر ان شاء الله. فيلا بينا نسمي الله كده. طبعا انا جايبه اهو البصل بتاعي والكرفس والبقدونس. شفتوا انا قلت لكم الحاجات دي كلها هنستخدمها في كذا حاجه. خلاص يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا حطيت شويه زيت زي ما انتم شايفين كده. هدي للبصل تشويحه يعني ما تكتريش بصل وخضار من دوت عشان ده هيترمى يعني حرام، مش اكتر ولا اقل. يلا طبعا كل المكونات اللي اتبقت معايا من السمك اللي موجوده جنبي اهي. كل ما تعملوا تشويحه للخضار كله هيدي نكهه حلوه للبلح البحر وللجندوفلي. هما يعتبر الاثنين هي الطريقه على فكره، يعني الجندوفلي والبلح البحر هنعملوه بنفس الطريقه لان هي دي الطريقه الصح. يعني ده واحد يعني بتاع سمك هو اللي قال لي على الطريقه دي. لو عندك جوز الطيب حطي سن جوز الطيب بيدي طعم حلو قوي. وادي البصل بتاعنا زي ما انتم شايفين كده اهوت اتشوح. هنجيب مع بعضينا سن الثوم عشان يتشوح مع البصل. حته هريسه صغيره جدا، عشان خاطر دي حاميه جدا. ماشي شايفين اهي، شايفين طرف السكينه بالظبط اللي انا حطيته. دي بديل الشطه يا جماعه. بعد كده هنحط الطماطم.
ماشي. وبعد كده هنحط بقدونس والكرفس، حبه كده وحبه كده. بقى الكرفس مع البقدونس مع البصل بيدي ريحه روعه تحفه. طبعا مش هنحط الملح ولا الكمون بتاعنا الا غير بعد ما نحط بلح البحر عشان يتقلب. هنبدا نحط بلح البحر بتاعنا زي ما انتم شايفينه كده يا جماعه. انا غسلته في شوائب كده من مطرح البحر وكده، لازم تشديها. مش بكبه كده عشان لو في رواسب الميه بتاعته ما تنزلش في التتبيله بتاعتي. طبعا مش اي حد بقى بيعمل بلح البحر ده. شايفين يا جماعه؟ هنقلبه. بصوا هو اول ما هيشم النار هيبدا يفتح. شايفينه؟ هو بصوا من جوه اهو، شايفينه من جوه عامل ازاي؟ هو اليومين دولت اوانه، فاستغلوه يعني، استغلوا ان هو موجود يعني اليومين دولت وكميه كتير. نبدا بقى نحط الملح بتاعنا. نحط الملح بتاعنا كده، ونحط الكمون بتاعنا. عندك سنة جوز الطيب حطيها على ضمانتي، بس انا للاسف مش متواجده معايا دلوقتي لان جوز الطيب بتدي طعم حلو قوي لفواكه البحر والحاجات دي. طب وبعدين هنسيبها على النار، هنغطيه ماشي، هنغطيه ونسيبه على النار. بس قبل ما اغطيه احط شويه ميه. وهنغطي عليه مع السخونية هيتفتح وهتشوفي احلى بلح البحر. وطبعا نفس الطريقة هنعمل فيها الجندفلي. يلا استنوا. وايه يا جماعة، كانت وصفتي النهاردة اكلة السمك زي ما انتم شايفين كده قدامكم اهيت. وايه دي بلح البحر، لو الناس اللي ما تعرفش يعني ايه بلح البحر اهوت شايفينه. وعملت جنبه رز الصياديه، وعملنا السمك زي ما انتم شايفين كده اهو، وعملنا جندفلي. وادي الجندفلي بتاعنا، الناس اللي ما تعرفش يعني ايه جندفلي اهو هو دوت. وعملت جنبه بابا غنوج اهو زي ما انتم شايفين. طبعا وده مش محتاج، دي من السلطات اللي ان شاء الله ربنا يسهل هعمل لكم فيديو بالسلطات اهوت. ويا رب يعجبكم وينور رضاكم وجربوه مش هتندموا. وما تنسوناش باللايك لو عجبك الفيديو، والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويا ريت تعملوا الجرس للكل عشان يوصل لكم شعارنا. وعبد السلام يقول لكم حطوا اللايك وان شاء الله حطوا اللايك. بيقول لكم ما تحطوش الدس، حطوا اللايك. وشكرا فكرتني، شكرا من الناس اللي حطت الدس. بقول لكم شكرا، متشكره منكم قوي لان انتوا كده عرفتوني اتفرجتوا على الفيديو. واللي حط الدس بردك شكرا منه، واللي حط لنا كومنت حلو متشكره منه برضه. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. مع السلامه وفي رعايه الله.